بين هادشي ديال المدرسة جاني اكتئاب ملي شفتهم. عندهم الورق عنب لذيذ. غرفة العيد وما يبداو. السلام عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. اول حاجة عندي واحد الموعد ومن بعد سننطلق. الحوايج اللي خصني نقضيهم ان شاء الله غنصور لكم بعض المقتطفات، وان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم. ودابا جا وقت الفطور، ناخذ شي حاجة خفيفة. هذا شي كرك اللي ما كنستغناوش عليه، وخديت البراطه، سندويتشات براطه فيها الجبن. هذه هي البراطه. جيت المكان مول، عندي بزاف ديال الحوايج باغا نقضيهم في بلاصة واحدة. خاوي. يلا المهم طلعنا بالطوينقات. هدية الذهب مرتفع بزاف بزاف، يعني الهربة. انا مصدومة، دخلت لهذا ماكس جايبين الشكاير. يلا السيمانة اللي فاتت طلعت النتائج، ما عرفتش علاش جايبين هادشي ديال المدرسة. جاني اكتئاب ملي شفتهم، حسيت بحال المدرسة قربات، مع اننا يلاه بدينا. ما عرفتش علاش زعما من بكري تسناو غير النص ديال شهر 8. المهم انا جاني اكتئاب ملي شفت هادشي، ما عرفتش علاش. شي جديد يعني ديال هاد العام. هاد ماكس تبارك الله دايرين تخفيضات قوية، غرفة العيد وما يبداو في الخصومات. كيعجبني ناخذ منه، كيكون عنده اشياء زوينة، يعني ال qualité زوينة عندهم في الحوايج. شوف مثلا هاد الاتجاه ابتداء من 25 درهم، انتم فيق وانتم طالعين. شوفوا هادو هذا ب25. والكسرات زوينة، ولكن الكول ما عنديش معاه. هادي زوينة. عجبتني، ديري لها 25. غير المشكلة القياسات ما كتكونش يعني متوفرة، كتلقاي غير قطعه ولا جوج قطع. فساتين هادشي ديال العيد اللي فات، داكشي اللي بقى كيديروا فيه التخفيض. هذا المحل مختص بالالعاب الاطفال، هذا معروف هنايا عندنا في الامارات. اسعاره شوية كتكون غالية، ولكن بعض الخطرات كتلقاي عندهم شي العاب ما متوفرش في اي بلاصة، يعني كتحسي بها بحال من النوادر، يعني العاب ماشي عادية. qualité ديالها زوينة. شوفوا دايرين تخفيض. هذه حسيت بها غالية واخا مخفضينها 149 داروا لها 139، مازال هذه 49. شوفوا عرفتي والله تا واحد الحاجة صدقوا اللي قالوا الفياق بكري بالذهب مشري. شوفوا يعني من الصباح خرجت مشيت للموعد، جيت هنايا مشيت عند مول الذهب، من عند مول الذهب دزنا عند مالي الحوايج، ودابا عند يعني كتقضي بزاف ديال كل ما فقتو بكري كل ما قضيتو بزاف ديال الحوايج. صراحة المثال من ذهب، الفياق بكري بالذهب مشري صراحة. هذا اللي بغى الرانج روفر. هذه كتبيع الاشياء الكورية، منتجات كوريه. هذا المحل الثاني اللي كندخلوا ليه، هما جايبين الشكاير. صراحة عقدوني. عقدوني. هذا Lifestyle الاول ماكس. جيت عند ملفوف وهريس، كيبيعوا الورق عنب، الهريس، المرقوقه اللي بحال بي الصغريه بالدجاج، كتكون بالدجاج وخيزو البطاطا. شنو ثاني؟ الملفوف. عندهم بزاف الحوايج. العادي هذا صح؟ عندهم الورق عنب لذيذ. هذا هو المنيو ديالهم. شوفوا كل شيء عندهم، الحجم الصغير والكبير. عندهم الماكلة صراحة لذيذة. دابا غنجيو عند مول الدونات. هلا اشياءهم زوينة، الدونات عندهم خفيفة. قال لنا هاد النكهات جداد مع هاد العصير. هذا جهز لنا العصير، ان شاء الله يطلع زوين، طلع لذيذ. اهم حاجة اللذاذه.